الدراري، هذا الفيديو هذا غادي يكون بحال شي live، ما غادي يكون لا تعديل في الصوت لا تصاور لا حتى شي حاجه. يعني بغيتك تكون جالس بالليل مكالمي مع نصك وتحط التليفون وتمزك ليا. بغينا ندويو شوية على هذا ال foot fétiche في المغرب، كيفاش ال plan ديالو، واش اصلاح انك تعترف بهذا ال fantasme هذا في هذا المغرب هذا ولا لا، ولا تشد اخويا ال fantasme ديالك وتكتمو في قلبك. المهم هادشي كامل غادي نعرفوه في هذا الفيديو هذا اللي داير بحال شكل ديال live. كيف قلت لك راه ما غادي ندير لا مونتاج على الصوت لا حتى شي حاجه، يعني ما غاديش نبدا نقطع وندير وكذا، غندير بحال تندوي معاكم قدامي وداك الشيء، والنقاش غيكون في كومونتيرات bien sûr. بعدا اول حاجة خصنا نعرفو هو راه اي بنت في هذا المغرب هذا، اي بنت كتعرفها عندها فتيتي جوج ثلاثة في ال compte ديالها في فيسبوك في انستغرام في الواتساب ديالها، كتعرفوهم معرفة كبيرة وهما فتيتيه. هذاك ال plan ديال باش تبقى تقول ليها لا راه كاينين بزاف ديال البنات ما عارفينش هاد ال fantasme وراه كذا، هادي غنساها عليك اخويا، غنساها بتاتا. فاش كتقول ليها راه كاينين بزاف ديال البنات ما عارفينش هاد ال fantasme هذا، بحال كتقول ليها راه كاينين دراري ما كيسلخوش الحنش، راه شي حاجة اللي impossible اخويا، impossible impossible. اي بنت عندها فتيشي في ال compte ديالها، واي بنت في هذا المغرب هذا كتعرف شنو هو ال foot fétiche، غا هو ما كتعرفوش بالسميه ديالو، ممكن كتعرف شنو هي foot fétiche، ولكن كتعرف بانه واحد الناس تيبغيو الرجيلات وكيتفونطازماو عليهم. les posts اللي كتشوفوا في انستغرام وفيسبوك اللي كنت كنحطو كندوي بلسانكم عادي، راه كندوي بلسانكم، داكشي اللي كنحس به كتحسوا به حتى نتوما، وكنجي نحطو في post تلقى التفاعل ديالكم، حيت كنحسوا باحساس واحد، يعني كنتقاسموا نفس الاحاسيس اخي الزين. ولكن واش عمرك سولتي راسك اخويا واش هادشي عادي؟ كيفاش كتقاسم نفس الاحاسيس ونفس البلانات اللي كتحس بهم تجاه واحد ال fantasme مع ملايين ديال الناس؟ كيفاش هاد ال plan هذا الصاد؟ وفاش كنا مازالين صغار شوية زعما كنا كلنا كنقولوا بانه راه حنا غراب في هاد الدنيا هادي اصاحبي، وكتقول بانه انا بوحدي واقيلا اللي عندي هاد ال fantasme هذا، انا وشي 4 ديال الناس ولا 5، راه ما يمكنش شي واحد كيبغي الرجلين، surtout بان صحابك كتلقاهم normal ما تيدويو على رجلين ما والو، شادينها في الطروفه الفوق كدا عندها هادي ملحمة كدا، ولكن ما كاينش شي واحد كيتغزل بالرجلين، وانت كتبقى شاد داك الكبش ديالك كتبقى تشوف في الرجلين، كتبغي غير تدوي تقول واو على رجيلات عندها قدام صحابك باش يتغزلوا معاك، ولكن ما قادش، كتقول رانا غا بوحدي. و bien sûr مع تطور العلم وداك الشيء والتكنولوجيا والتليفون والواتساب والفيسبوك والانستغرام وداك الشيء، بدينا تنكبروا شوية تنحسوا بانه ماشي بوحدنا. كبرنا واحد شوية وقلنا كاينين واحد الناس معانا نصارى ربما كدا، كتشوف des pranks على الفيت كتشوف كدا كتقول ماشي بوحدي. زدتي كبرتي شوية بديتي كتعمق اخي الزين، ولقيتي بانه في المغرب البلاد ديالك كاينين بزاف ديال الناس معاك بحالك، نفس ال plan اللي كتحس هما باش كيحسوا حتى هما. وربما زدتي تعمقتي شوية ولقيتي بان المدينة ديالك هازه الفتيتيه، والفتيتيه اللي فيها اكثر من سكان البحرين اخويا، فتيتيه بزاف وبزاف. ارتاح لك المخ ديالك شوية، دابا راه كندوي بلسان ديال الفتيتي اللي كلنا حسينا بهذا الشيء هذا. ارتاح لك راسك شوية وقلتي الله كاينين بزاف ديال الدراري اللي كنتقاسم معاهم هاد ال plan. دابا خاصنا نقلبوا واش هاد البنات هادو باغيين هاد ال plan هذا ولا معمرين السوق وصافي ما صالح حتى شي حاجة. الا جينا نحللوا كيفاش ال plan، واش ما كاينش شي واحد غيبغي اللي يتم ليه برجليه يدير ليه الماساج تهلا فيهم كدا، راه impossible. انت كدري كيعجبك فاش شي واحد كيشد لك رجليك وتيبقى يماصيهم ولا كدا هكا ولا هكا، المهم كيعجبك الحال، ما تكونش لوبيا وصافي. المهم كيف ما قلنا ضروري غتلقى، ضروري تحس بواحد الاحساس زوين، تماصاو ليك الرجيلات كاع يديرهم ليك شي واحد فاش كيكونوا ناشفين وكذا. المهم كتبغي هاد البلانات هادو، والبنات ما غيبغيوش هاد الشيء هذا. البنات اصاحبي راهم كائنات هرمونيه اكثر منك، وكائنات اللي كتبغي الدلع اكثر منك فوا 10. يعني انت الا بغيتي اللي تهلا لك في الرجيلات ويدير لك الماساج وداك الشيء، يا راه تبغي داك الشيء 10 المرات اكثر منك نتايا، ولا 100 مرة اكثر منك نتايا، حيت هكا كتحس بواحد الانوثة زوينة. ولكن وعلاش فاش كنبغيو نديرو هاد ال plan هذا، كاين اللي كتعتبرنا كائن غريب، كاين اللي كتعتبرنا كلاب، كاين اللي دوك اللعيبات. المهم راه هادشي عارفينو نتوما كاملين. علاش كيعتبرونا بحال هكا؟ غنقول لك علاش اخويا. حيت البنت راه فاش كتدخل ال privé ديالها وكتشوف دوك les messages avec invitation، فاش كتدخل كتلقى دوك الدراري المكابيت اللي ما محسوبينش علينا، راه ما محسوبينش علينا كاع، ما تقولوش ليا فتيتيه ولا كدا ولا هادوك، راه ما عندي امهم حتى شي انتماء، هادوك كاع ديال ديريني كلباك ودوك اللعيبات، وانت مازال حتى ما قلتيش ليها السلام، مازال حتى ما كتعرفكش، مازال حتى ما دواتش معاك، وكتعتبر راسك انك كلب. donc انت راك ما محسوب لا على الفتيشيه لا على les soumis لا حتى شي حاجة. صحابك غير اجي يكون كاع غير soumis، واش غير اجي يكون soumis اخي الزين؟ لا، راه كاينين صاحبي الناس soumis راه اللي راه بزاف اصاحبي، راهم قرايضيه، راهم كدا واصلين في حياتهم ناجحين هكا و soumis، ولكن بنادم كيعرف كيفاش يجري ال fantasme ديالو. اما تيقول لك soumis انت كدوز مال، كيدوز عليك الدكاكه، عاد كيعرفك شكون انت كدا، هادي اللعيبات عاد كيعترف لك. وكذلك الفتيشيه الواعرين الخاترين المقدرين هما اللي كيصبروا وكيديروا التعارف وكيبداو تهضر معاها هكا، تجبد ليها لسانها كل نهار طيبة كل نهار كدا، باش نهار كتجي تعترف كتلقاها واجدة صاحبي. خليني من هذوك الفتيشيه ديال السلام انا تعرفت عليها والبارح واليوم بغيت نجبد ليها الموضوع، انت كيفاش غدير ليها صاحبي؟ وحتى كنت باغيها هي راه ما غادي تشوفك، غادي تشوفك في شكل، غتشوف كبيل هو على راسك انك غادي تطلع في ال tendance ديالها مع صحاباتها ويقشبوا بك الليلة كاملة بالسكرينات وبالشدان وبالكليب ديالك وهادي وهادي، بداو يقشبوا عليها البنات صحاباتها بك انت اخي الزين اللي داخل في يومين كتعترف ليها، اللي مازال ما عطيتيهاش حتى المجال، واش تعجبها واش كدا واش هي، مازال ما خليتي ليهاش مجال، مازال ما خليتي ليهاش فرصة كيف باش تشوف، كيفاش تشوفك اصاحبي، مازال ما عطيتيهاش شكون انت، مازال ما عطيتيهاش التحليل ديالك شكون هو انت. وهادشي كله راه دزنا فيها صاحبي. عندك صاحبك زعما هذا اللي تيدوي معاك راه خاتر والاتواش وبدا واعر وكذا، كلنا دزنا فيها صاحبي. غير انا في الاول شنو كنت كندير؟ كنت كنعترف للنصارى، كنت كندوي مع النصارى، كندردش مع النصارى، عندي شوية ديال الصبليونيه في اللغة وكندردش مع النصارى. واحد شوية حتى بديت كنتعمق ووليت كنمشي للبنات ديال المغرب اللي ما تنعرفش، يعني شي وحده بعيدة عليا ماشي في المدينة ديالي، كنصيفط لها بالتصويره ديالي بكلشي ال compte ديالي officiel، ولكن تندوزو بزاف ديال الوقت عاد كنعترف ليها. يعني ما عمرني غلطت في داك الغلط ديال اليومين النهار الاول طف واش كتعرفي هذا ولا طف صيفط عليا رجيلاتك ولا كذا، لا راه impossible هادي وما توقعهاش كاع، ماشي بنت غديرها لك غير 0.00001% اللي يكون دارها. وبهذا الشيء هذا اللي وقع للبنات في هذا ال période الفايته، علاش فوقاش بدا بنادم كيعترف للبنت بال foot fétiche؟ 2014 2015 2016 كثر ال fantasme وبان مزيان والناس ما عرفاش تجيريه. انا عارف بانه راه fantasme قديم في المغرب هنايا، ولكن زعما قلت لك فاش بان في انستغرام وفاش بان في فيسبوك وباش زاد تعرف مزيان هو في هذا ال période هذه من 2014 حتى 16 تما ال fantasme بان ديال بصح. دابا انت شفتي في 2021 و 2022 و 2023 وليتي كتخرج برا في وقيته ديال الصيف حال سخون، شنو تتلقى؟ تتلقى خويا الصباغ على الاشكال والانواع، الصنادل على الاشكال والانواع، الرجلين نقيين على الاشكال والانواع، بلي البنات كاملين ولاو مالين في رجليهم، البنات كاملين. علاش؟ كيف ما قلنا شحال من وحده تصاحبات مع دري داز شحال ديال الوقت اعترف ليها بانه فتيتي، كل وحده كتعرف واحد الولد ami ديالها crush ديالها كيعجبها وعرفات بانه كيبغي الرجيلات، donc ضروري ما عندهاش شي بديل اخر من غير انها تهلا في رجليها، حيت قبل كنا تلقاو البنات خارجين برجليهم معفونين بالرجوله، بزاف ديال البنات كنلقاوهم خارجين برجليهم معفونين، وهادشي كنا كنشوفوه في ال lycée وشحال من حاجة كتلقى قدامهم صاحبي فيهم بحال خدامه cycliste، راه impossible اصاحبي. ولكن دابا السؤال المطروح هو واش هاد ال période هادي نعترف للبنت بانه عندي ال foot fétiche وانني باغي رجيلاتها وداك الشيء بعد ما طيبتها وكثرنا الهضرة وهادي، واش نعترف ليها ولا نجمع قلوعي؟ اللي غنقول لك هو حل ما كاينش منه جوج، ضروري خاصك تعترف ليها، وضروري خاصك تخرج الكبش. ديال ال fantasme ديالك من عندك وتعطي ليها الكره في يديها. بزاف ديال الدراري غادي تلقاهم مارضين في عقولهم، حاسين باكتئاب، الحياة ديالهم ما غاداش مزيان، الحياة ديالهم ما غاداش مزيان. ثق بيا اخويا، غنقول لك بلي السبب هو عدم اعترافك بهذا ال fantasme هذا، هو الكبت اللي راك هازو من جهة هذا ال fantasme هذا واللي ما خليكش مرتاح في حياتك. Fantasme اخويا، ما كاينه حتى شي علاقة بالمشاكل ديال الحياة ديالك ولا شي حاجة، فراه ال fantasme ديالك. جرب الا فيك اكتئاب ولا كنتي في شي، جرب اعترف اخويا بال fantasme ديالك، قسما بالله ما بقيتي تحس بشي اكتئاب، قسما بالله. حاجة فاش كتبقى خليها عندك لداخل وما كيحس ما كيسمعك حتى شي واحد شنو باغي، شنو الامنية ديالك في هذه الحياة، فراه غتمرض، غادي يكون عندك اكتئاب، غتحس بشحال من احساس خايب، وغيكون سببك غا fantasme. غا fantasme اخويا هو السبب ديالك في هاد المشاكل وهاد الاكتئاب هذا اللي كتعيش بالليل وكتبقى جالس ليا بحال البنت بالليل كتبدا تطلق ليا اغاني ديال الحزن وداك الشيء، راه بسبب هاد الشيء هذا. جرب تعترف، جرب اخويا، انت ما خاسر والو، وقول في شي قال. اش كتلقى صاحبي بزاف ديال الدراري، بزاف اصاحبي فيكم، بزاف مداخلين مع بنات، واصلين معاهم تخسر الهضرة، واصلين معاهم ما عرفتش فين اصاحبي، ما عرفتش. وما تقوليش ما كاينش شي دري دابا كيتفرج فيا ما عندوش في واتساب ديالو جوج بنات ثلاثة كيدوي معاهم واحد الهضرة بشكل، وما تعترفش ليا بانك كيعجبوك رجليا، اللي غيكون bien sûr كيعجبوك رجليا، ولا ما كانوش كيعجبوك رجليا هذه حاجة اخرى عاوتاني اخويا، خليك ما معترفش. ولكن انت وما كانتش عندك اهتمام بها، راه خاصك تعترف اخويا، خاصك تعترف للجنس الاخر، البنت خاصك تعترف، اي بنت عندك كدوي معاها بزاف اعترف ليها بهذا ال fantasme، او دي فلانه انا راه كيعجبني كذا كذا، وجرب اصاحبي، انت ما خسرت شي حاجة، حيت الحشمة هي اللي فارعه هاد الفتيشي هادو، هي اللي فارعه. انا ما كاينش شي دراسة ولا، ولكن كنعتقد بان اغلب الفتيشيه كيحسوا باكتئاب، هادي كنعتبرها انايا وكنحس بها، علاش ما عرفتش اجي حيدها ليا من راسي. الدراسة ديالي كتقول بان اغلب الفتيشيه حاسين باكتئاب. كندويش على اللي مبلبلين رجلين، تندويش عليهم كاع، هادوك غاديين في حياتهم مزيان. تنعرف دراري راهم كيدويو معايا، كيصيفطوا ليا تصاورهم، كيصيفطوا ليا شحال من حاجة، عايشين la vie مع رجيلات، عايشينهم مزيان وفرحانين ومزيانين وما هادوك. ما عرفتش شنو اللي خلاني ندير هذا الفيديو هذا، ولكن بغيت ندوي وصافي، بغيت نخرج داكشي اللي عندي للدراري، وراه غنبقاو نكثروا في هاد les vidéos بحال هكا، نبقاو غندويو حنايا، ما بغينا لا مونطاج لا حتى شي حاجة، لا bien sûr غنبداو نديرو فيديوهات كيف تنوعوا، راكم عارفين. ولا كان عندك شي نقاش ولا شي حاجة باغي تقولها ليا، قولها ليا في commentaire وغندوي معاك، غنناقش معاك، ماشي غادي نجاوبك واه ولا ندير لك j'aime ولا شي حاجة، غنناقشك وغنقول لك شنو الفكرة ديالي من هذيك الفكرة اللي طرحتي في commentaire. دويو وخرجوا شنو عندكم الدراري. تحياتي.